الاخر، وماذا بيا يعمل لي تو قدام العباد الكل. بعد ما سمعتوا يا توانسة قلة الحياة متاع هذه وهذا، وكيفاش هذا بلع السكينة بدمها وما لقي ما يتكلم، بالطبيعة كان يرد الفعل يخسر كل شيء. نذكركم فيديو زادة ثم وحيد ولد أم وأبوه أول ما طلع علينا هذا بوجهه السمح، كي كان قبل هاضمينه توانس على خاطر مخبي وجهه، نعرفوه كان بصوته، لكن هو نضمن لكم أخيب قرار خذاه إنه يوري وجهه. كان قعد كاكا وراء الكواليس يتكلم كهو يمكن يقعد محبوب من التوانسة، لكن أول ما طلع وجهه السمح العباد سبحان الله أكثر التوانسة سبحان الله، كل ما نحكيوش على الطحانة وكل الحكايات هذه، نحكيو الناس اللي بالحاج حسب. ثم فيديو صار قبل وين فك القناة الله لا يبارك لها موزايكا فام، كليت هنتيلة اقسم بالله. كان جي واحد اخر بالحاج عنده شوية كرامة وجهه ما عادش يوريه جملة في الإذاعات، لكن هو بدون كرامة كيفه كيخوه. هذاك علاش السب فيه وفي الكلام. تفرجوا على الفيديو تفهموا اني شنو نقصد وشنو نعني بالضبط. انت maximum ك في terrain تاع كورة راك تجي واحد تجي تعمل chef de balle حدك غادي. مش بيه خدمة. خلينا لا استنى استنى، خلينا نفهموا البيعة، استنى عاد ما نجم نجاوبوا حتى احنا. لا لا لا, لا ما تجاوبوش بالله. لحظة يا لطفي، يا لطفي لحظة، لطفي لحظة عايش خويا، لحظة يا لطفي، لحظة يا لطفي عايش خويا. باهي ميقالوا راهو ما نجاوبوش المستمعين. ما انا خليه يدخل هكا تو فدلك. اي معناتها هو يفدلك، خليه يحب يفدلك معاك ويحبك. مش نفدلك، جاي نبيع في كورة انا وسيم، ما تدخلش روحك ماكش نتاع كورة. نخرج معناها من الراديو خليك تبيع كورتك وحدك. لا حتى كانك نتاع كورة اليوم من غير ما تكور راهي مريحه شوية الدنيا بالباتير على الساحة. مش بيه محلف. لحظة لحظة لحظة، شبيك متحلف انت ومتخمرت على بعض؟ ولحظة خلينا نحكيو مع بعض. ما نسالش. يا شله يا شله يا شله يا شله، نسمعوا فيك يا لطفي، نسمعوا فيك، نسمعوا فيا يا شله. تصور انت ميقالو في شورت، انت تصوروا ميقالو في شورت، شنو تنجم تعمل بيه؟ تنجم تقري به مات، تعطيه تخش عليك deux lignes parallèles. لا لا ذي قصدك خويا الغالي. لا خليها. اسمع لا ما تجاوبوش والله هو ضامر اما مش هكا. مانيش مساطة. لا لا هو حر. نسمع فيك، نسمع فيك، نسمع فيك. ها مربطيني بالتل باش ما نطيرش. نسمع فيك. هاي لا لا هي جيجا كور معانا غدوه ولا بالحق جيجا كور معانا. انا في الحومه نحن مباركين غاديك في اريانا، اما قبل ما تجي اعمل parallélisme خاطر تعطيك حاطه من جوز يسار. باهي ايوه ما جاوبش نقعد. لا خليه يجاوب امين. لا خليه يجاوب. لا لا المستمع مالك، شنو المستمع نتاعنا مالك يحكي اللي يحب عليه هو. انا عندي انا ما تجاوزش معناتها، ما تجاوزش معناتها الحدود الحمراء، يحكي في معناها كيما قلت لك خويا امين الكره ذي تنجم تكور بها اللي يحب، معناها collectionneur نتاع الكره نتاع توانسة واحد وكذا تنجم يكور بها كان عنده صغار. انت وسيم كان مش تكور بها من غير ما تعمل contrôle بالزبط تعملوا بخشمك. لا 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 لا. بعد ما سمعتوا شنو رايكم يا توانسة؟ كان جيب الحاج عنده كرامة مازال يورينا وجهه السمح هذا. انت مثال يا تونسي، لا قدر الله تسمع الربع اللي سمعه هو، سواء في الفيديو القديم ولا الفيديو كي تقولوا لك خطيبتك اللي مازالت ما جاتش مرتك تقولوا لك في البلاتو كيما هكا، مازلت توري وجهك في البلاتوات وتحكي. اني واحد من الناس اصلا ما نخليش روحي شكون يتكلم عليا ولا حتى يقول فيا كلمة هيك ولا هيك. الحمد لله يا رب، عارف قدري ومحترم روحي. السلام عليكم يا توانسة.